اللهم آمين. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم اللهم آمين. كما ربياني صغيرا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشيائه وأمته وعلينا معهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلا الله محمد رسول الله.